عزيزي الطالب، مهارة التمرير من أعلى في كرة الطائرة. من النقاط الفنية للمهارة: رفع اليدين أمام الرأس مع تشكيل مثلث بالأصابع، ويتم النظر للكرة من خلال ذلك المثلث. القدمان باتساع الصدر مع ثني الركبتين والفخذين. يتم لمس الكرة من الجزء السفلي والخلفي مع استدارة اليدين والأصابع عليها. يتم مد وفرد الذراعين والرجلين لمتابعة الكرة. التمرينات المقترحة للمهارة: يقوم التلميذ بتكرار تمرير الكرة للأعلى. يقوم التلميذ بتكرار التمرير باتجاه الحائط. من خلال وضع الجثو يقوم التلميذ بالتمرير للأعلى، ويمكن الاستعانة بالحائط في هذا التمرين.